السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. من هي لطيفة أوشاكي؟ ولماذا قيل عنها امرأة مذمومة ولكنها غير منسية؟ لطيفة أوشاكي هذه المرأة المغيبة عن مسرح الذاكرة التركية لها أهمية كبيرة في التاريخ، وعليها أيضا جدل كبير، فيراها البعض امرأة مذمومة وغير مهذبة وعدوانية ووقحة. فكان ظهور لطيفة هانم في مناسبات رسمية بجانب أتاتورك كان للبعض بمثابة فضيحة، إذ لم تكن لطيفة هانم ترتدي الحجاب، كما أنها ظهرت في بعض الصور وهي ترتدي سراويل الفرسان، ولا تكترث أيضا بالفصل بين الجنسين الذي كان معتادا في تلك الفترة. ومن المعروف أن بداية العلمانية في تركيا كانت على يد مصطفى كمال أتاتورك بعد أن قضى على الخلافة العثمانية وأعلن الجمهورية في عام 1923. وفي عام 1926 ألغى العمل بالشريعة الإسلامية في القانون، وحلت بدلا منها مجموعة من القوانين الأوروبية مثل القانون المدني السويسري وقانون العقوبات الإيطالي وقانون التجارة الألماني، كما أغلق المدارس الإسلامية وحولها إلى مدارس علمانية، وألغى المحاكم الشرعية. وفي نوفمبر عام 1928 أبطل كتابة اللغة التركية بالحروف العربية، وحلت مكانها الحروف اللاتينية في الكتابة لتصبح بالشكل الذي نراه اليوم، كما أمر بمنع تعدد الزوجات. وفي عام 1934 منح النساء حق التصويت والترشح في البرلمان، ومع القوانين المستمدة من القوانين السويسرية أعطت المرأة المسلمة حق الزواج من غير المسلم، وساوت بين الذكر والأنثى في الميراث. وحرص أتاتورك على أن يكون مظهر الأتراك غريبا مثل القوانين التي استخدمها، فمنع الطربوش والجلباب الذي يرتديه رجال الدين واستبدله بالزي الغربي للرجال، وألزم النساء ارتداء الفساتين الحديثة، وأثار بهذه القرارات ضجة كبيرة في سائر بلدان العالم الإسلامي. وبعد فترة قصيرة نقلت مجلة المصور عن تركيا في مصر أن المرأة التركية لم تعد نصف الأمة العاطل عن العمل، بل أصبحت عاملا كبيرا من عوامل التقدم. أما مجلة القرن التاسع عشر الإنجليزية تحدثت عن نهضة المرأة، وجاء في سطورها: لعل أول ما يلفت الإنسان التغير الذي طرأ على المرأة، فالحجاب والحريم وتعدد الزوجات واتخاذ المحظيات، كل هذا قد أخذ يتلاشى بسرعة عجيبة. فكان من أندر الأشياء قبل الحرب العالمية الأولى أن يرى الناس امرأة غير محجبة في أنقرة، أما الآن فهناك الزي الأوروبي تلبسه أعضاء المجلس الوطني الكبير، وعلى رأسهن لطيفة هانم قرينة مصطفى أتاتورك. وأصبح الرجال يصطحبون نساءهم إلى السينما، وفي الأستانة خلع 3/4 النساء حجابهن، وترى تلميذات المدارس يروحن ويجئن بلا خادم خاص دون أن ينتقد أحد ذلك، ويخرج الرجال ونساءهم والشباب والشابات للرياضة بشكل لم يكن مألوفا في الماضي. وأصبح الشبان الأتراك الذين تعلموا تعليما أوروبيا أخذوا يشعرون أن العادات الإسلامية الخاصة بتعدد الزوجات والطلاق لا تصلح لمقتضيات العصر الحالي. والجدير بالذكر أن مصطفى كمال أتاتورك ولد في يوم 19 مايو عام 1881، وبدأت نواة حكم مصطفى أتاتورك في عام 1921. ولدت لطيفة أوشاكي في 17 يونيو عام 1898 بأزمير، وهي زوجة مصطفى كمال أتاتورك مؤسس جمهورية تركيا وأول رئيس جمهورية لها. ولعبت لطيفة دورا رئيسيا في الحرب وفي بناء الأساسيات الأولى لبناء الجمهورية الناشئة، كما لعبت أيضا دورا مهما في تعزيز مكانة المرأة في المجال السياسي. لطيفة هانم تنتسب إلى أسرة أوشاكي زادة الثرية التي كانت تعمل في التجارة، وتعود أصولها إلى أزمير، كما أن لطيفة كانت أغنى فتاة في تركيا، وتلقت دراستها الابتدائية في أوروبا، كما أكملت دراستها في جامعة السوربون الباريسية في مجال القانون، وكانت تتقن عدة لغات بينها الفرنسية والإنجليزية واللاتينية، وكانت تتقن العزف على البيانو وتهوى ركوب الخيل. والتي لم يدم زواجها من مصطفى أتاتورك إلا عامين ونصف فقط، فقد طلقها بعد مشاجرة حدثت بينهما في إحدى الحفلات الرسمية، وبعدها قال مصطفى أتاتورك جملته الشهيرة: الزواج لم يخلق لي. وبعض الكتاب والمؤرخين دافعوا عن لطيفة أوشاكي ووصفوها بأنها كانت تحافظ على حجابها ولم تظهر مكشوفة الرأس إلا في مرات قليلة. فكان من أهم أسباب انفصالها عن مصطفى أتاتورك أنها كانت ترفض بعض قراراته وترفض بعض أفعاله،
فكانت تشتكي كثيرا من إسراف أتاتورك في الشرب والسكر. وفي عام 1925 أقام القصر الرئاسي حفل استقبال رسمي للدبلوماسيين الأجانب، وطلب أتاتورك من زوجته العزف على البيانو للضيوف، لكنها رفضت بسبب تقديم الكحول لهم، فما كان من الرئيس التركي إلا أن طلب من أحد أقاربها العزف، فزاد غضبها وتطور إلى مشادة كلامية وعلنية بينهما انتهت بجرح نفسها بمروحة اليد. فحاول أتاتورك صفعها أمام الحضور، وكان هذا اللقاء هو اللقاء العلني الأخير بينهما قبل الطلاق وانتقالها للعيش في منزل والدتها. وكانت بداية تعرف مصطفى أتاتورك على لطيفة أوشاكي في عام 1922 بعد فترة قصيرة من تحرير مدينة أزمير في بيت عائلة أوشاكي زادة. وحول مصطفى كمال فيلا أوشاكي زادة إلى مقره الرئيسي الذي يقود منه حرب التحرير. ولطيفة هانم تحمست كثيرا إلى نضال أتاتورك من أجل تحرير تركيا، وكان مصطفى أتاتورك يشاركها أفكارها لتطوير تركيا ويقدر هذه الأفكار. ولطيفة كانت تهتم قبل زواجها من مصطفى ببعض الشؤون السياسية الخاصة، حيث كتبت على سبيل المثال رسالة دبلوماسية إلى سلام البحرية الإنجليزي. أعجب مصطفى أتاتورك بلطيفة هانم وأراد الزواج منها للانتقال إلى طبقة اجتماعية أعلى والمصاهرة من عائلة غنية أرستقراطية لتعطي صورة مثالية عن ثنائي العصر الحديث. فتزوج بطل الحرب والاستقلال من المرأة المتعلمة عام 1923. ولطيفة هانم كانت تقف بجانب مصطفى أتاتورك في المرحلة الحاسمة على المستوى السياسي، وحتى الطريقة التي تم من خلالها عقد قرانهما شكل كسرا غير مسبوق للمحرمات. فجلست لطيفة هانم وليس وكيلها على نحو يتعارض مع التقاليد الإسلامية مع أتاتورك لعقد قرانها عليه، كما أن أتاتورك دفع لها مهرا رمزيا قدره 10 دراهم، الأمر الذي كان يرمز إلى المساواة بين الرجل والمرأة. ولطيفة هانم كانت تمثل في نظر أتاتورك نموذجا للزوجة المستقبلية. ومن الواضح أن مصطفى كمال ولطيفة كانا يحبان بعضهما بعضا، ولكن زواجهما كان أكبر من مجرد زواج بدافع الحب، إذ قال أتاتورك: أنا لا أتزوج من أجل الزواج بحد ذاته، ويجب علي أنا بالذات أن أتقدم بقدوة حسنة، وذلك من أجل خلق حياة أسرية جديدة في وطننا، فلا يجب على النساء أن يبقين خادمات إلى الأبد. وبعد الزواج انتقل للعيش معا في العاصمة الجديدة في أنقرة، وهناك غيرت لطيفة القصر وجعلته غرب التصميم، كما رافقت زوجها خلال رحلاته عبر تركيا وألقت العديد من الخطب، كما كتبت له أولى خطاباته كرئيس للجمهورية. وعندما دخلت لطيفة أوشاكي عام 1923 مقصورة الدبلوماسيين في البرلمان التركي في أنقرة، استدار نحوها رجال معممون بعمامات بيضاء، وآخرون تعلو رؤوسهم طرابيش حمراء وقبعات من الفرو القاتم، وأطبق صمت عميق على أعضاء البرلمان. وكذلك نهض السفير الفرنسي من مقعده. لقد جاءت زوجة مصطفى كمال أتاتورك للاستماع إلى الخطاب الذي كتبته في اليوم السابق بالاشتراك مع زوجها، وحتى ذلك الحين كان من غير المقبول أو المتوقع أن تدخل امرأة إلى البرلمان التركي. وبعد هذا الخطاب قال أحد النواب للطيفة هانم: اليوم شهدت المرأة التركية ثورة في شخصكم، وكان من المقرر إجراء الانتخابات البرلمانية بعد بضعة أشهر. وهكذا أخبرت لطيفة أوشاكي مصطفى أتاتورك أنها ترغب في دخول البرلمان كنائبة برلمانية، وفي ذلك الوقت لم تكن الجمهورية معلنة، ولم تكن المرأة تتمتع بحق المشاركة في الانتخابات، ولكن لقد سبقت لطيفة أوشاكي عصرها بمراحل طويلة. وفي حياة القصر لم تكن لطيفة هانم تلك المرأة المهتمة بالإنجاب أو إقامة عائلة كبيرة، بل اهتمت بإجراء دراسات حول حقوق المرأة، كما أقنعت زوجها باعتماد قانون يمنع تعدد الزيجات وآخر يسمح للمرأة بطلب الطلاق من زوجها. إلا أن طلاق لطيفة هانم من مصطفى أتاتورك بعد 2.5 عام فقط من زواجها جعل بعض الآراء تكون قاسية عليها، وجعل لطيفة هانم منسية ومذمومة، ويترسخ لدى بعض الناس صورة لها بأنها ذات اللسان السليط والمشاكسة التي تتعب أعصاب مصطفى كمال أتاتورك وترهقه كثيرا. بالإضافة إلى طريقة طلاق أتاتورك للطيفة هانم، فقد طلقها حسب أحكام الشريعة الإسلامية ومن دون أخذ رأيها. وفي تلك الفترة لم يكن قانون الطلاق الحديث الذي شاركت لطيفة هانم في إثارته قد دخل حيز التنفيذ. وكان نتيجة هذا الطلاق أن تحولت لطيفة هانم فجأة
من السيدة التي كان يحتفى بها ويتم استقبالها استقبالا جماهيريا إلى امرأة منبوذة وصارت تتجنب الجماهير وانعزلت. وفي الخمسينات تم شن حملة تشويه حقيقية ضدها، ولكن هذه الحملة لم تنجح في جعل لطيفة هانم تصبح منسية، ويبدو أن لطيفة هانم ترسخت في وعي الأتراك بشكل عميق. ولم يهتم بعض المؤرخين التركيين فقط بالمرحلة السياسية الحاسمة التي كانت تقف فيها لطيفة هانم إلى جانب أتاتورك، بل بحثوا أيضا في أمور أخرى من حياة لطيفة هانم، وقد اهتموا بالسؤال عن سبب ذم لطيفة هانم وتشويه سمعتها بشكل علني، ولكنهم لم يقدموا أي إجابات نهائية، وإنهم أدركوا أن الوثائق التي توفرت لهم لم تكن مكتملة، فهناك وثائق لا يمكن الوصول إليها موجودة في حوزة الجمعية التاريخية التركية. كما أن لطيفة هانم أتلفت العديد من الرسائل والوثائق الخاصة بها، لأنها كانت على علم بإصابتها بمرض السرطان قبل وفاتها، ومنذ طلاقها لم تقل أي كلمة بشكل علني حول رجل الدولة، ولا حتى حول أسباب الطلاق الحقيقي، والتي من الجائز أن تكون غير تلك الأسباب التي قيلت أو عرفت عن سبب الطلاق. كما رأى البعض أن السبب وراء تشويه سمعتها هو الحسد، بالإضافة إلى الصراع على السلطة بين لطيفة هانم والقادة السياسيين الذين كانوا يحيطون بأتاتورك في أنقرة. ومن المعروف أن لطيفة هانم كانت صديقة أتاتورك الحميمة وخليلته ورفيقته في برنامجه السياسي، ومن خلال إتقانها عدة لغات فتحت له مجالات إلى دول الخارج. وتوفيت لطيفة أوشاكي في 12 يوليو عام 1975. أما مصطفى كمال أتاتورك فقد توفي يوم 10 نوفمبر عام 1938.